اليوم غادي ندير واحد الفكرة جديدة ما كايناش في السوشيال ميديا حاليا، ما شفت حتى شي واحد دارها، هي تقييم حطات المنتخب المغربي. انا اخترت ابرز 15 لاعب منهم هادو اللي كتشوفوهم هنايا. المهم قبل ما نبداو ديروا لايك، اشتراك، وكتبوا شي تعليق مزيون الراي ديالكم ولا التقييم على اي لاعب. يلا بدينا. اول لاعب رضا التكناوتي، هذا خارج من شي فيلم تركي، تقوليش علاش. شوف ليا الحطه، ناضي الصراحه ناضي. ما عرفتش كيفاش تبدل من 2022 لدابا، تبدل بزاف. المهم انا عطية تقييم 7.5. المهم جا داكشي مستيلي، نفس اللون، حتى ديك الحقيبة باليزه ديالو وحتى اللون البشرة ديالو التحسينه، نعطيه 7.5. ندوزو الصخرة، هذا ان شاء الله كنحتاجوها ضد البرازيل. المهم عنده واحد style غريب شويه، style رياضي، مجيب واحد الباليزه كبيره، ما نعرفش ياكل هاز تما، قال ياكل هاز تما فينيسيوس ورافينيا. المهم التقييم اللي كنعطيه اللبسه ديالو نعطيه 5. سبردينه غريبة الصراحه، شوف انا نعطيه 5. وعندك هنايا منير محمدي، الحارس ديالنا القديم وباقي الحارس ديالنا لحد الان. واحد style تقليدي كلاسيكي، سبردينة جات مع ديك اللبسة. السروال اللي خاصو يتبدل على ما اعتقد. مزيان، انا نعطيها ديك 6، نعطيها 6. حلحال هذا حتى هو كيحتاج ما نعرف توقع شي حاجة. المهم حلحال كتبان ليا ما جيش تلعب الكرة، ما جيت تلعب NBA. المهم حنا ما كنديوش على شي مكتوب في اللبسة، كنديو على اللبسة والتناسق ديالها. المهم تا عندي 6.5، جات متناسقة مع اللون البشرة ديالك، سبرديلة واللبسة كما هي ناضي. وهو البرغوت برهوم دياز، لبسة ناضية عجبتني، وكما شفتو في تصوير هاد الفيديو 10 من 10، وبالتالي غنعطيها 10 من 10. لبسة واعرة ناضية مستيلي الأناقة والبشاشة. المهم وديروا لايك الدراري، نسيتها، ديروا لايك. رحيمي هذا ان شاء الله حيصيد بلاتي ضد البرازيل وغادي يتكيه ان شاء الله. بالنسبة للبسه ديالو جات واعرة، بواحد باليزه مزيونه simple ديال لويس فيتون على ما اعتقد. نعطيها 7، نعطيها 7. هادي جا اللون الابيض هو اللي قوي في هاد التصويره بزاف ومزيون الصراحه. عندك هنا الاسطورة Mister Double Kick ايوب الكعبي. ايوب الكعبي تبارك الله جاب واحد style واعر. شوف لون القهوي هنا الفوق كيبان لكم بياض كي هو قهوي شويه، السروال اسود، سبرديلة جات مع هاد القميص. المهم جاو كيما كنقولو ماتشي ماتشي. كنعطيه لها 9 على 10، ناضي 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 ناضي. هنا امرابط، امرابط كيبان ليا ماجي يخطب مش باجي يلعب، جا على style هربان. نعطي 6.5. الحمد لله ملي جا عبد الصمد الزلزولي بلا شي باقي عقلي ديك المرة باش جا كلشي بدا كيهضر عليه. المهم ما نقدرش نقولها حاجة خايبة. لا لا لا، دابا جا ناضي، دابا تعلم. دابا نعطيه 7، نعطيه 7 على 10. نايف اكراد، نايف اكراد باقي مصاب مسكين، باش تقول ماشي باش يلعب، باش يطلع على اللاعبين يسقسي عليهم. انا نعطيه، المهم نعطيه 6، 6، 6 ماشي خايب بزاف، متوسط. هنا اسماعيل الصيباري، تقول بحال عنده ديك الهالوين ديك الشي هيدا، شد اللبسة الصيباري. المهم لبسة غريبة صدمني، نعطيه 3 على 10. كتبوا لي في التعاليق التقييم ديالكم على 3 على 10. الصراحة بونو بونو يا بونو يا بونو بونو، style مزيون. في الفيديو شفتوني عطيته في الصورة الفيديو شفتوني عطيته -1. لا حشومة حشومة. بونو بهاد اللبسة نعطي 5، نعطي 5 مزيانة ليلو. ونائل العيناوي هنايا شتاتش كوكا كولا ولا شتادي. المهم نائل العيناوي نعطيه 6، داكشي simple باش يبحر باش يصيف هيدايا. واخر لاعب هو الحاج نصير مزراوي، كنتمناوه يكون صحيح ومعافي في كأس العالم. المهم نصير مزراوي غادي نعطيك 7.5، عجبتني اللبسه ديالك واعرة، جات مع ال style ديالك وصافي. هادشي اللي كاين في هاد الفيديو الاخوان، ديروا like subscribe شي تعليق مزيون صافي. تهلاو ونتلاقاو في شي فيديو جاي ان شاء الله. Peace.